जनाब कारी ज़ाहिद मसूद साहिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम खालिक़ु कुल्लि शैइन ला इलाहा इल्ला हु। كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم
ذلكم الله ربكم فتبارك الله. فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له ذلكم الله ربكم فتبارك الله. الحمد لله رب العالمين. صدق الله.